واول شهرين من زواج مرقوا مثل الحلم، لحد ما صار اللي كانوا متوقعينه وخايفين منه اهلك. بسام خسر شغله، هالشي حطكم بازمه ماديه، معاشك بالكاد بكفي اجار البيت ودفع فاتوره الكهرباء. ضليتوا على هالحاله شهرين لحد ما وقعتوا بعجز حقيقي. بهالوقت كان بسام عم بدور على شغل بصعوبه، وبعد فتره لقى شغل. لما عرفتي انت فرحتي انبسطتي كثير، ولكن مش لفتره طويله، لانه اكتشفتي انه هالشغل مش ببلدكم، ببلد برا. مسافر بده يسافر على الخليج وما في ياخذك معه. ليش؟ لانه هيدي هي شروط الشغل اللي انعرض عليه، ولانه بدهم يسكنون بسكن جماعي مع باقي الموظفين، وطبعا انت ما في مطرح لإلك. هون سؤالي لإلك هو: هل بتوافقي انه يسافر لوحده او بتعارضي وبترفضي؟ قبل ما تجاوبي خلينا نسمع انا وياكي قصه ست أنطوانيت صليبه يلي عندها تجربه بهالموضوع. ست أنطوانيت، اهلا وسهلا فيكي، حضرتك موجوده معنا لتخبرينا قصتك بهالموضوع اللي عم بتعيشه ضيفتنا. اول سؤال بدي اطرحه عليكي: قد ايه صار لك مزوجه من زوجك؟ 38 سنه. 38 سنه. من هال 38 سنه كم سنه عشتيهم مع زوجك؟ اذا على بعضهم كلهم سوا انجا يطلعوا سنه. انجا يطلعوا سنه. اوف، ليه؟ ظروف هيك حكمه كانت لنا. كان مسافر هو، يعني اضطر انه يسافر؟ على طول. لسبب الشغل؟ كله الشغل، ايوه. طيب وانت كنتي عارفه بالاول بهذا الموضوع؟ اول ما تجوزت لا. من بعد ما تجوزت شي سنه على طول. طيب ليه ما اخذك معه؟ ليه ما رافقتيه؟ رافقته بس مره واحده، ما رافقته على طول، رافقته مره واحده على الخليج بس، على دول العربيه مره واحده، بس صار عندي اولاد ما عدت رحت انا لا. كان خيارك انت انه ما تكوني حده، ولا هو اللي طلب منك انك تبقي هون؟ لا مش طلب مني هو، انا اللي كان خياري مشان اعلم الاولاد هون. طيب ما حسيتي انه الاولاد كمان بحاجه لاب، لصوره مزبوط الاب؟ مزبوط، بس كنت اخذ دور اثنين انا. نعم. كنت اخذ دور الام ودور البي، وبعدني لحد هلا كمان. بعده مسافر؟ لا هلا له 3 اشهر هون بس. اوكي. هي من بعد 38 سنه. من بعد 38 سنه بيكون شهر عسل من جديد، من اول وجديد عم بتعيشوه؟ هلا له 3 اشهر بس هون، الشركه سكرت بافريقيا وصار هون، بس اول شيء كان كله بالخليج، هلا له شيء 15 سنه كله كان بافريقيا. معقول يرجع يسافر هلا؟ اذا رجعت الشركه ايه بيروح بيرجع. وانت ما عندك مشكله ابدا؟ لا. طيب واولادكم عم بيقولوا انه عم بيعوض لك؟ تعودتي انت على الموضوع. مزبوط. اول شيء تضايقت بس بعدين مشي الحال، يعني تعودنا هيك، يعني هذا نصيبه مش بلبنان شغله. نعم. طيب نصيبه انه اولادك كيف بينظروا لهالموضوع؟ بيحسوا انه فعلا عندهم بي موجود بالخارج، ولا نسيوا وشايفين انه انت ربيتيهم انه هو موجود؟ مش انه انا بضلني انا بعود لهم عنه، بضلني بحكي عنه، عرفتي كيف؟ انه طريقته كيف كان يعملهم هن وصغار، يعني قليل تلحقهم هن وصغار كثير. ما لحقهم. هلا عم يلحق البنت اللي عمرها 18 سنه، عم بشوفها انه قدامه 3 اشهر هلا قاعد معها فرد صاحبه، يعني عرفت كيف؟ ما حضرهم بكل من وقت ما بلشوا يمشوا لما وقت الكبر، الا لهلا لحتى اقدر حضرهم. بتحسي انه متعلق فيهم ولا؟ بلا بالكبيره اكثر من العليك. نعم. أنا عندي 3 بنات، لأنه الكبيرة أكثر شيء مثلا، لأنه يمكن عاشت فترة لحالها 9 سنين ونص، بعدين خلقت أختها. من بعد كمان 7 سنين خلقت الثالثة، يعني في فرق بين الأولاد، في 9 سنين ونص، في 7 سنين ونص، في لا ولا هيك. بدي أشكر حضورك معنا ست أنطوانيت صليبة، وتحياتنا لزوجك الغائب الحاضر ولأولادك أيضا. شكرا لك. ميرسي. فإذا سمعنا وجهة نظر ست أنطوانيت صليبة كيف عاشت هالتجربة مع الزوج المسافر دائما. زوجك عم يفكر بالسفر لأنه ما لقى شغل، ما في فكرة أنك تسافري معه، مش واردة بالتوقيت الحاضر. شو بتعملي؟ بتوافقي انه يسافر لوحده ولا بتعارضي وبترفضي؟ لا طبعا ما بوافق انه يسافر لوحده، يا بسافر انا وياه يا بقعد انا وياه، وبنحاول نبني حياتنا مع بعض، لانه غياب الاب شيء ما سهل ابدا. الزوج لحد هلا ما عندكم اولاد؟ غياب الزوج بس رح يصير مثل ما انه اذا اجى ممكن احمل ويسافر ويجيب الولد بغيابه وما يحس فيه، ولا يشوفه انه كبر، ولا الطفل يحس فيه ولا ابوه يحس فيه، يعني مستحيل. بيقولوا البعد جفا. نعم. يعني شيء طبيعي، يعني ما حيعيش الواحد حياته بشكل طبيعي.
فلا ما بوافق انه يسافر، يا بنروح مع بعض يا بنقعد مع بعض حتى اذا كان وبنحاول حتى اذا مهما كانت كان. هالمرحله شوي قصيره ممكن تلحقيه بعدين ولا كمان صعب؟ لا اذا مرحله ايه قصيره ممكن الحقه اوكي يعني، طبعا مرحله ممكن اشهر بس مو اكثر يعني. نعم، ولكن بالاساس انت بتعارضي بالاساس انا وبترفضي بعرض فكره وانه انه ممكن هو يكون ببلد ايه وانت يعني ببلد. لا ببلدي، وممكن ان نتعب على حالنا شوي، نضيق على حالنا شوي، بس بعدين يعني الحياه ممكن ما نحصل على كل شيء بدنا اياه، بس شيء ضمن المعقول. بتضحي بشيء كرمال شيء. ايه طبعا اكيد. لما واجهتيه برفضك ذكرك بوضعكم المادي، قال لك شو مفكره انه انا مبسوط يعني انه انا رح اروح رح اتركك؟ ما اكيد نحن بالهوا سوا. وبذكرك انه الشهر الماضي ما قدرتوا تدفعوا الاجار لو ما تدينتي من عند صديقكم. لما طلبتي تروحي معه لو شو ما بده يصير ذكرك بشروط العمل وبالسكن الجماعي اللي رح يقعد فيه. بعدين غير هيك بذكرك انه انت بتشتغلي بمدرسه وعندك عقد لمده سنه، فما فيكي تتركي هيك بهالبساطه. وعدك بسام انه بس يروح هونيك رح يسعى بكل جهده ليأمن لك شغل هونيك بالخليج لتكوني حده باقرب فرصه. على هالاساس وافقتي انت، طمنتي انه بس رح يكون هونيك، رح نبشرك عن شغل وبس يلاقي رح تلتقوا مع بعضكم. من اول ما سافر بسام حماتك ذكرت بحماتك، حماتك اللي ما كانت كثير مبسوطه من هالزواج، ما كانت بسام ما كان بيصدقها، خاصه انه بيعرف شو علاقتها فيكي. ولكن شوي شوي مره بعد مره وانت عم تحكي معه على التليفون عم بتحسي كانه بلش كانه تغير، كانه بلش يقتنع ويسمع لامه، لحد ما باخر مره طلب منك انك تتركي البيت وتروحي تقعدي عند امه. لما واجهتيه وسالتيه شو ما بتوثق فيي، جاوبك ولو يا حبيبي ما معقول اللي عم بتقوليه، انا بس كرمال نسكتها، كرمال ما نعطيها حجه ثانيه ترجع تحكي بعد، خلينا هالوقت الصغير يلي باقي بقعدتك انت بالبلد خليكي تكوني معها حتى تبطل تتهجم عليك. هل تقبلي تتركي بيتك وتقعدي عند حماتك او ترفضي؟ قبل ما تقبلي او ترفضي خلينا نستفيد من تجربه حياتيه ثانيه موجوده معنا بالاستوديو. بدنا نستقبل مع بعض ست ليلى. ست ليلى اهلا وسهلا فيكي. حضرتك طلبتي انه ما نكشف عن هويتك، مشان هيك ما عم نشوفك ولا عم نسمعك بكثير وضوح. نحن بنحترم هالشيء. ليلى حضرتك قصتك شوي بتشبه قصه ضيفتنا، ولكن حضرتك منك ساكنه بذات البيت مع حماتك ولكن بنفس البنايه. بنفس البناية. طيب كيف علاقتك مع حماتك؟ ما كتير، انه لما تجوزنا صار حسيتها بتغار منا، يعني انه انا اخذت ابنها منها، وكان ابنها هو اللي يصرف على البيت، وصار انه هلا بده يستقل، صار انه عنده بيته بده هو يصرف على بيته. نعم. وعندها غيره يعني. بس هي متعلقه بزوجك اكثر من غيره؟ متعلقه فيه كثير. نعم. قد ايه صار لكم مزوجين؟ 3 سنين. 3 سنين. وعندكم اولاد؟ لا بعد. مش حابين يكون عندكم اولاد ولا ما قدرتوا بعد؟ انه الله بعد ما طعمنا، بس انه هي صارت تحشر كثير، انه دائما بروح عند حكيم حماتك صارت تتدخل بهالموضوع تتدخل كثير فينا. ايه معقول تحكي اشياء بتزعلك انت شوي، يعني انه انا طبعا ما بحب حدا يتحشر فيي ايه بخصوصياتنا، يعني الا انا وزوجي يعني ما. نعم. إيه بس هي كثير كانت كثير بتزيدها بتحسي لو كنت عايشه ببنايه ثانيه كانت المشاكل تكون اخف؟ ايه يمكن ابعد كان احسن. طب ما اقترحتي الفكره على زوجك؟ مش قادر. مش قادره ليه؟ لا انه ظروفه الاحوال ضيقه. نعم. شو ممكن توجهي له خطاب او رساله هلا لحماتك مع انه مش بس هلا تعودت تغيرت عن قبل. نعم. اول لما تجوزنا كانت قاسيه. هلا تعودت شوي. اوكي. شو ممكن تقولي لها؟ شو ممكن تقولي لها؟ طولي بالك علينا مثلا شوي. بدي اتشكرك ليلى، شكرا لوجودك معنا، وان شاء الله يرزقكم باولاد قريبا جدا، وان شاء الله المشاكل مع حماتك بتخلص. صعبه. شكرا. صعبه. حدا من الجمهور قال صعبه. شكرا. رح اعطيكي مجال تفكري اكثر.